نشوف تبتسم مرتاح بالك أنا محتاج لطعامك مهما كان يمه قلي آمين آمين الله لا يحرمنا هالوجه الحلو يمه وش ذا الإبداع اليوم وش ذا الزين يمه إيش رأيك شيء مو طبيعي وتتوقع أني بقدر أنتظر عطيني يدك أنا ميت جوع خلاص يلا بسرعة روح غسل يدينك وتعال أنتظرك طيارة One minute الله لا يحرمنا هذا الإهداء لك يمه من حلاك ومن دلاك أهلين مشعل طلال ممكن أخذ من وقتك دقيقتين؟ إيش دعوة؟ من متى وأنتي تستأذنين؟ وبعد لا تنسينك زوجة أخوي ومثل أختي أنتي لا تقولي لي صارت لك مشكلة مع الذل من بقايل لا لا أنا جيت عشان أعطيك هذا إيش هذا؟ هذه تحاليل ترف جبتها من المستشفى وليش أعطتني إياها؟ يعني أنا قلت يمكن تبيهم في شيء تحتاجهم في شيء أحتاجهم في إيش؟ طلال أقصد إذا ودك يعني تعرضهم على دكتور ثاني مستشفى ثاني عشان تتأكد من مشاعر رجاءً وضحي لي قصدك قصدي واضح أقصد إن ترف تستاهل فرصة ثانية فرصة ثانية لإيش؟ إيش قاعدة تقولين أنتِ؟ أنا أقول بما أنك راح تتزوج مرة ثانية على الأقل تكون عارف ومتأكد أنك ظلمت زوجتك الأولى وأنت كيف عرفت أني أبغى أتزوج؟ ليش يعني؟ سر؟ مشاعل كيف عرفتي في سالفة الزواج؟ زيد اللي قال لي زيد؟ ما قال لك أبغى أتزوج مين؟ يمه انت قلت لزياد اني بتزوج عهود؟ قلتي له ولا لا؟ ليه تسوين كذا يمه؟ ليه؟ تبي تستاذنينه؟ ولا تبي تشوفيني اذا كان ولدك للحين يحبها؟ ليه يمه تبي تصغريني في عينه؟ ليه تكسريني؟ ليه؟ خير خير ان شاء الله. ايش في اصواتكم شال الدنيا؟ ايش فيك تصرخ على امي؟ انت ما تبطل حركاتك الخسيسه هذه؟ الحين يوم عرفت اني ابغى اتزوج عهود ترسل زوجتك المستشفى عشان تاخذ تحاليل ترف وتقول انها سليمه؟ وش تبون تسوون انتم فيني؟ تبون تقولون العيب مني انا؟ أنا العقيم يعني؟ يا الله يا طلال، زيد ما يدري أصلاً شو السالفة، أنا كنت في المستشفى وقلت أجيب لك التحاليل. ولا كلمة أنتِ، ولا كلمة يا راس الحية، نحن بابليسك أنتِ ما تبطلين كذب، ما تبطلين تأليف سواليف، ما كفاك لي أول مرة؟ أقول احترم نفسك، وياك تغلط على زوجتي. أقول ابعدوا عن بعض، انهبلتوا وأنتم اللي انجنيتوا؟ قاعد تسوي كذا عشان تحبها ها؟ هاي الحبيب ما أنت قادر تنساها؟ ولا ما تبي تقنع نفسك أنه ممكن يوم من الأيام يجي أحد ياخذها منك؟ ولا تبيها تعيش على ذكراك الشينه يا الشعب اقول انطم وحط لسانك بحلقك ابركلك طبعا طبعا ما تبي تسمع الحقيقه ولا تبي تقتنع انه ممكن في يوم من الايام يجي واحد يحبها غيرك لا يا حبيبي انا احبها واقولها في وجهك انا احبها اقول ابعدوا عن بعض لا تجننوني ايش فيكم انتم ما تستحون اترك اخوك زيد اقول كل هذا قاعد تسويه عشان بنت لا مو عشان بنت هذه مو اي بنت يا زيد هذه بنت خالي بنت خالي اللي أحبها وأبي أتزوجها غصب عنك وعن الكلب